هي الحكاية طويلة ياسر، ولكن بين إيه، لا، تفضل تفضل، احكي كل شيء. أه؟ احكي كل شيء، كل الحقائق. لا لا. إيه، وصلنا حتى ليل كامل. ما يسالش. لا كامل كامل، شوف. تحب ليل كامل. باه. فهمت. ولا. اي، من ما لا، من غدوة جبت صاحبي وجينا هنا، القهوة مخلطة ياسر، فهمت. نعس على مصباح من بعيد، شفت كيف جاي من غادي، نط ومشيت لقيت اني تحت الصباط نتاع البياسة. اشيني وين صاحبي؟ قلت له هو، وصاحبي انا يعس علي انا، قلت انا هيك براسي جاء عطانا قشابية قشابية، فهمتني ولا؟ وكل واحد مسدس وزوز بندات، فهمتني ولا؟ بوتسعة 9 cartouches. وقال ها بنمشوا مع نهج الجزيرة، ثم rond-point من غادي فيها زوز قورة بوليسية واقفين في ال rond-point، باش توقفوا بيناتهم وما تعملوا حتى شيء، توقفوا بيناتهم بركة. تعملوا شيء. يشوفكم ترعشوش، بدلش وجوهكم. باش يجربكم. ايه، وبعد تالي انا على المادة من هيك نقول لكم هيك براسي. تحركوا، ماشي. الحقوني. ها ثم شويرعات من مدينة العربي لداخل نهج الجزيرة، شويرعات ضيقات ياسر، ايش احنا يتلاقوا زوز غير ما يقولوا هيك باش يتعدوا. برشا شويرعات يخرجوا منها زوز عساكرية قورة لا سلاح ولا والو، فهمت؟ وبدوا يمشوا قدامنا. مصباح قال لي واحد منهم تو، قال لي تو. انا شديت جرته وقال ملقى في القهوة مقابلة صبات باب جديد، تم تلقانا ولا نلقوك. زربت انا شوي وبديت نمشي وراهم. تو نمشي وراهم بين هاك الشويرعات اللي دخلوا المدينة العربي اللي بنلقاه فاضي، بنتيري على واحد نمشي وراهم من تالي، وهم من غير سلاح، فهمت؟ وبندخل مع شارع هكا الضويق هكا، وندخل المدينة العربي ونطلع غادي للقهوة نتاع باب جديد. الشويرع اللي نجي نلقاه معبى الكتف في الكتف، وغادي في تونس الهارب هذا يخلوا له الفضاء ما فيش، وما هذا ما هناش وين يخلوا وين الفضاء. تهرب إيه. زوز يبدو ما معناها الاكتاف في بعض. ما يساعدنيش هذا، ما يساعدنيش الاخر، ما يساعدنيش الاخر. الشوارعات الكل تعدوا، وصلنا ال rond-point هيك. تو ال rond-point هيك بعتالي بيولي باب جديد، شارع باب جديد يهز القصبة، فهمت؟ هاو مشينا يجي 5 خطاوي وثم شارع يمشي من ثم يقص حتى القصبة، فهمت؟ مستاسع ما في حتى حد، تاك تاك وتميت متخرخط معك الشارع هكا. جريت مشوار نقول لك زي ما هنا والفلة مرتين هكاك. باش تبعد. وبعتلي نلقى صباط على جنب، تميت طالع الباب جديد، القهوة اللي فهمنا فيها. نلقاهم واخدين طاولة وجايبين لي قهوتي، فهمت؟ على الترتوار من برا، فهمت؟ والقهوة هيك قدامها محطة متاع tournevis، محطة متاع tournevis تدور في تونس كاملة. أنا قملت، فهمت ولا؟ وشديت القهوة، شربت جومة ورميتها، والباقة هابطة من غادي مدق الحلفة، مدق الحلفة يهبط للشارع باب جديد، هابطة من غادي يهبط منها واحد يمكن يوزن 120، أو كل يلبسوا في الفيسات نتاع الجلد، فهمت؟ هبط منها كمل الخدمة باش يرجع التورنبيس يركب فيها ويروح لباب بحر، يسكن في باب بحر. سي مصباح قال لي حتى هذا شيء يقتل هذا، هذا تحب له مدفع. قال لي ما فيش حتى هذا. تو يجي تك على ال plaque نتاع التورنوبيس قدام القهوة بالضبط، وبرشا ناس يرجوا في التورنوبيس قدام القهوة. اتكى عليها وقعد يرجع في التورنوبيس باش يركب البحر. هبطت وقت اللي قال لي انا اتقعدت، وثم شويرة ضيق يمشي الصباط على جنب، بعد لي يهبط مع الشارع هاك اللي هربت منها المرة الأولى، يمشي للقصبة، ونلقى أنا وأصحابي في الساحة نتاع القصبة، فهمت؟ باش نمشي حتى نهج القصبة ونطلع للساحة باش نتلاقى أنا والجماعة، فهمت؟ أنا وقفت بحذاه وبنعطيه وبنحدر مع شويرة هكا، وهو تلفت هكا يشبح في زوج دومنو، خش دار يدي هكا على الطاولة وبدي يتفرج عليها، وهم والطاولة بعيدة على الحيط. قلت له توا تفيه ندور لمن غادي بين الطاولة والحيط ونعطيه تير عليه ونتعدى في شوري. ايش يعجبك غادي معناها يخلوا لك الفضاء مهما كان. نعم. حدرت معاك الشوارع. لا انا جيت بندور وهو يقول هنا شوارع هكا، هبطت معاه هو. هبطت معاه باش بيشق مدينة العربي وبيمشي باب بحر. شديد جرته. انت تحكي كما تحصل. يمشي قدامي وجماعة يمشوا وراي. شافوني منين شديد جرته. فهمت؟ ثم بوالة يجي زوز مترو بعدها على صباط عجم على الشارع هكا اللي فيه القوس نتاع باب جديد. فحج على البوالة. كابتين تحت الركابة وناض وجراء حتى وصل للشارع، يعني ثم زوز متر 3 متر جراها في جرتي وطاح ثم. تو وقت اللي طاح ثم سكرت الشوارع هكا كلها، بيبانا سكروا الكل، ثم قهوة لوطة متكركب هكا شوية، غرفة هو مديرها واحد يبيع في البيرة، فهمت؟ عليها زوز عساكرية، واحد من شافني أنا هابط نجري والمسدس مظهرة، فهمت؟ هابط نجري، واحد خش تحت الطاولة والآخر قاعد واقف. أعطيت أنا كعب الفوق، قلت أعمل ليش كروش ولا حاجة يتنطر مني المسدس ولا يعمل ليش بعد حاجة. صرخت فوق العتبة نتاع الغرفة هيك، خش تحت الطاولة، خش تحت الطاولة، كو جريت غير في الشارع هاكا، وبعدين بديت نمشي نمشي حتى وصلت شارع قصبة، شديته وتميت طالع نلقى جماعة يرجوا فيا ثم. هاي شنو؟ تو عند بال بيشكرني عاد ولا قال لي هكاك برا. اش معناها هكاك؟ قال لي مازال أقرب شيء، قربت ولبس خشبية، وشفت الخشبية المسدس نتاع البوليس اللي طيحته نحوه، وصلوا للبوليس ونحو قصوه من السبتة نتاعها ورجعوا على هذه جرتهم وسبقوني في الساحة نتاع القصبة. أي قال لي باهي باقي حالك باهي باهي. توا هاد الحكاية الطويلة ياسر تحب لنا الليل كامل.